سلام l'équipe، اليوم جبت لكم وصفه تاع les dattes fourrées. ما كاش اللي ما يعرفهاش، ولكن درت لكم انا الطريقة التقليدية. برك درت لها هنايا le glaçage au chocolat، les deux chocolats، chocolat au lait وشوكولا بالبيضاء. دوك تشوفوا معايا الوصفة سهلة بزاف. في العقدة هذه ما راحش نديرو يعني la farce، ما راحش ندير نوتيلا et tout، راح ندير العقدة التقليدية، يعني la vraie recette تاع les dattes fourrées. هنا نجيبو التمر، لازم يكون النوع الجيد، نمسحوه bien sûr. كاين اللي يغسلو، انا je te conseille pas تغسلو، غير مسحوه غير هكذايا ب un papier هكا، وكي يتوسخ تعاودو تبدلوه وهي رايحة. نفتحو bien sûr، حاجة باينه، نحولو هذوك les noix تاوعو ونعمرو التبيسي تاعنا. voilà، نكملو طريقه هكا كامل مع الحبات تاوعي. entre parenthèses، لازم هذاك التمر ما يكونش طري بزاف باش يقدر يشد لك la forme، surtout كي تكوني تنحيلو في les noix. voilà، هنا جبت معايا انا عندي هنا خليط تاع اللوز، هذا اللوز فيه شوية تاع الجوز، خليته بقشورو parce que نحب هذاك le goût تاع القشور تاع الجوز واللوز. درت، شوفوا كي يكون عندكم par exemple 3 كيلات تاع 3 كيلات، كي نقولوا 3 كيلات يكونوا صغار، على حسب الكمية تاعك تاع les dattes fourrées، زيدي لهم نص كمية تاع السكر، ماشي 3 كيلات بكيله، non، 3 كيلات تاع اللوز ولا مكسرات كاوكاو ولا اللي حبيتو، بالنص كيله تاع السكر. يعني كانوا بكري يديروا كيله بثلاثة. هنا تنقصوا شوية السكر parce que التمر تاني حلو، وزيدوا نديروا لهم ال glaçage au chocolat. ومن بعد درت لهم انايا المزهر، تبداو ديروا له المزهر غير بالعقل، حتى تولي شغل، ماشي شغل، تولي عقده غشا، c'est-à-dire تقدري تفاصونيها هذيك العقدة تاعنا. هنا كاين زوج طرق باش ديري la farce تاعك. تقدري ديريها تخدميها des boulettes صغار وما تجيبي هذاك التمر تاعها ودخليه لداخل، sinon ديرو بالطريقة تاعي. انا الطريقة تاعي سهلة بزاف، درتها لكم، c'est la plus rapide méthode اللي ديروا بها هاد les dattes fourrées. لازم يجو كيما راكم تشوفوا، لازم تكون هكذاك واحد 1 سنتيمتر بيناتهم تاع الحبة تاع التمر تاعك تكون مفتوحة حوالي 1 سنتيم. نكمل نعمر التمر تاعي كيما راكم تشوفوا. مع اللي حنا في الجزائر الله يبارك عندنا انواع تاع التمر ما شاء الله، عندنا حتى التمر اللي ما فيش les noix، يعني النواة، وخيرو كاين les qualités ملاح، كاين لا لا، كاين الكبار، كاين الصغار، كاين transparents. كملت انا عمرت كامل les dattes تاوعي fourrées. بعد جبت شوكولا بالحليب ولا شوكولا سوداء، واش حبيتو نتوما، هذا حاجة اختيارية. نقعد نكلاسي فيهم، باك تشوفوا بهذه الطريقة. كاين طرق بزاف تاع ال glaçage، انا نفضل هذه الطريقة، وكل وحده كيفاش تكلاسي. انا درت لكم اليوم ثلاث انواع تاع الديكور، وانتم ديروا كيما حبيتو bien sûr، ال décor c'est اختياري. كاين اللي ما يحبش كامل هذا شوكولا، كيما انا ولادي يحبوا هكذاك وحده بلا ديكور، يحبوا كيما راهو directement هكذا fourré وخلاص، ni chocolat ni rien. نكمل هكذا الحبيبة تاوعي تاع الشوكولاتة تاع الحليب، و en même temps راح نزيد ندير هذيك الشوكولا البيضاء تاعي وفي ال bain-marie راح تذوب هكذا، وحتى نكملوهم كامل. مليح بزاف هاد les dattes fourrées، surtout في ايام تاع الاختبارات نديروهم لولادنا، راح يساعدهم بزاف، surtout اللي ما يحبش ياكل التمر هكذاك، ديروا لهم au chocolat ياكلوه، ولا في المناسبات bien sûr، les fiançailles، الخطبة، كل حاجة، يعني مهيبة et tout. دوكا جاية المهيبه تاع العيد، تقدروا تشبحوا بهم الطابله تاعكم. هنا كما قلت لكم الشوكولا البيضاء، احنا شوكولا ذوبتها، درت لها غير ملعقة واحدة تاع الزيت، طيبتها في ال bain-marie. انا ما نستعمل قلت لكم بريما، كي ندير بريما ندير لها الماء، وريت لكم الطريقة تاعها. وكي نستعمل هادو دادا ولا المرجان ولا شوكولا واحدة اخرى، ما ندير لهم والو، ندير لها غير مغرفه تاع الزيت. voilà، بعد ما كملت كلاصيت كامل الشوكولا تاعي البيضاء والشوكولا تاعي بالحليب، رحت ندير لها ديكور. هنا كان عندي هادوك حبيبات argent، يعني فضي، درت تزيين اختياري كما قلت لكم، درت نص تاع الحبة تاع les dattes هكذايا، والنص الاخر درت فيها نص حبيبه تاع البندق، رشقتهم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. يعني درت بزاف اختيارات، وكما قلت لكم ديروا كيما حبيتو نتوما، تحبوا قلت لكم ما ديروش كامل هاد الشوكولا نهائيا، كل واحد ومقدوره. والعقده ديروها بالكاوكاو كيما حبيتو عادي. هنا درت تاني حبيبه تاع اللوز هكذا رشقتهم بها، تاني يجي شباب. الموديل هكذا، parce que الحبة تاع اللوز تجي ovale مع الحبة تاع التمر ovale. انا هذا هو اللي يعجبني فيهم بزاف. ولا ب les noix، نجيبو نص حبه تاع les noix تاوعي ونحطوهم في الحبيبة تاعي. تاع ما تقدروش ديروا حبه complète parce que التمر ما راحش يجي شغل صغير على التمر تاعك. ودرت هنا نص حبيبه تاع اللوز، ومن بعد هذيك الشوكولا اللي قعدت لي تاع الشوكولا البيضاء درتها في هذا شغل la poche à douille صغيره، درت لها هذاك الشوكولا البيضاء وراني ندير هذاك le zigzag هذا. même تكون مازال ما نشفتش الشوكولا تاعكم ديروه عادي. تقدروا ديروا في بلاصة الشوكولا البيضاء شوكولا تاع الحليب كيما حبيتو. انا حبيت نزين شوكولا البيضاء، نتوما كيما حبيتو، قلت لكم الديكور كيما تحبوا. كملت كامل الحبات تاوعي كامل بهذه الطريقة. ومن هيك كيما راكم تشوفوا في التبسي خليت حبيبات اللي ما يحبش الشوكولا، درتهم هكذاك. وزمان زمان زمان كانوا يديروا العقدة ماشي بالقشور، mais يديروها كيما درت لكم انا اليوم، ديروها هكذاك يعني غير اللوز وسكر ومزهر كيما درتها اليوم، ويديروا لها colorant ويديروا لها ديكور غير بالموس هكذاك. هذيك هي اللي كانت تاع زمان. انا هنا درت شغل un mélange بين تاع زمان وتاع دوكا، parce que كاين شحال من واحد يدير لها نيوتيلا، يدير لها الكابريس، يدير لها ال feuilletine، يديروا لها حتى البسكوي هذاك من الداخل. mais انا عطيت لكم la recette la vraie تاع بكري. انا toujours تعرفوا la chaîne تاعي مختصة بزاف في الحلويات التقليدية، نحب نديرها على اصولها وبريستيج ما عندي حاجة فيه. Voilà، شوفوا الديكور تاعنا شحال جا شباب، déjà كو شفتوه في ال début تاع الفيديو. نتمنى ان شاء الله اللي مازال ما اشتركش تدخل تشترك وتضرب طله في القناة تاعي، تشوف بزاف وصفات عندي تقليدية كيما الفانيت، البقلاوه، هادو عفايس بزاف درتهم، قلت لكم ماشي prestige. Alors واللي عجبها la vidéo ما تنساش دير لي like والاشتراك. مع السلامه.